على محمد وآل محمد. شنو جديدك جعفر؟ والله تعال شوف الجديد. اليوم وصلت لنا نزله نفرين ام الكركش. كركش وتشج، تصير تشج داير مداير الشربايه. على محمد وآل محمد. حبيبي جعفر اليوم جايب لنا؟ جايب لكم اليوم غطوه مربعات. اللهم صل على محمد وآل محمد. نفرين تعال شوف العرض مالتها برا. اللهم صل على محمد وآل محمد. وبيها جميع الالوان. الوانها والله يابا عرض لي اياها حبيبي. اويلي يابا، اويلي يابا، ابو عنيله مالها اويلي. هذا الاحمر مال عيد الحب، هذا الاحمر. القطن الحرير تحفة تحفة. تعال شوف الجوزه مالتها باقي. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف ويلي اويلي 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 اويلي. كل الالوان موجودة، انباعت بيش ب 12000 وب 10000، فقط ب 8000 دينار، وبيها زوج، الزوج على 15000، يعني تاخذ الله يدومك يا رخص، يعني الزوج ماله ب 15000 قطعتين. عنوانكم وين؟ عنواننا مدينة الصدر، قطاع 32، محلات وليد الفريجي، سوق مريد. صلى على محمد وآل محمد. حبيبي جعفور اليوم جايب لنا؟ باقر اليوم عندنا جديد الغطوه النفرين الفرو. تعال شوفها باقر. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوفوا شوف الوانها باقر، تعال شوف الوانها، تعال شوف البنفسجي مالتها. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف البنفسجي مالها. صور الالوان، السمائي، عندنا الرصاصي، عندنا الوردي، عندنا التركوازي، لا هذا جميع الالوان. اللون هذا المختلف الاخضر. ايش قد سعرها القديم؟ باعت ب 20. تخفيضات خاصة ب 15000 فقط. الله يدومك يا رخص. مدينة الصدر، عنواننا مدينة الصدر، قطاع 32، سوق مريدي، محلات وليد الفريجي. اللهم صل على محمد وآل محمد. حبيبي جعفر اليوم جايب لنا؟ باقر اليوم جايب لكم 3D. شوفها ال 3 متر، تعال شوف النقشات باقر. اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف النقشات مالتها، صورها باقر. صورها، تعال شوف هاي النقشة الثانية. شوف هاي النقشة. صل على محمد وآل محمد. صل على شويته هذا. تعال شوف هاي النقشة باقر. قطعة أحلى من قطعة. شوفها باقر ولا مانع للتزحلق. تعال شوف الخامة، شوف الخامة مالتها مانع للتزحلق. تعال صور لها. باقر ليش انباعت؟ انباعت ب 15000، احنا ب 16000 فقط، توصيل جميع محافظات العراق. ايش قد قياسها؟ مدينة 3 متر، مدينة الصدر، قطاع 32، سوق مريدي، محلات وليد الفريج. وصلى على محمد وآل محمد. حبيبي جعفر اليوم جايب لنا؟ حبيبي اليوم جايب لكم 3D، الاثنين في 3 قياس مالته. باقر شوف النقشة حبيبي، شوف هاي النقشة. موجودة قطعة وموجودة خوات عندنا. صلى على محمد وآل محمد. قطعة أحلى من قطعة. الظهر مالتها مانع للتزحلق، سوي لي الظهر مالتها باقر، شوف لي اياه. اللهم صل على محمد وآل محمد. ارجع لي على النقشات حبيبي، شوف النقشة. نقشة أحلى من نقشة. باقر ليش انباعت؟ باعت ب 20، باعت ب 22، احنا فقط ب 17000 فقط. موجود عندنا توصيل جميع محافظات العراق، محلاتنا وين؟ بغداد، مدينة الصدر، سوق مريدي، محلات وليد الفريجي. باقر ركز لي على النقشات، نسوي لك كم نقشة بعد. شوف النقشات، اللهم صل على محمد وآل محمد. شوف هاي.